كان السلف رحمهم الله تعالى يتذكرون دائما مثل هذا الموطن، وأنه لن ينفعهم إلا الإخلاص لله تعالى وإصلاح أعمالهم، وأن يموتوا وليس عندهم حقوق للناس أبدا، بل يموت ويلقى الله تعالى وهو سليم البطن من أعراضهم، سليم اليد من أموالهم، سليم اللسان من الوقيعة فيهم. وقال عليه الصلاة والسلام: من كانت عنده مظلمة لأخيه، إذا فلان صاحب البقالة يطلبك مالا، أو صاحب المدرسة ما سددته ماله، أو قسمتم التركة بينك وبين إخوانك ولا يزال لفلان 10,000 ولفلان 20,000 ولفلان كذا، من كان عنده مظلمة لأخيه فليتحلله منها اليوم قبل أن لا يكون دينار ولا درهم. سيقوم الناس بين يدي الله ثم يطالبه هذا بحقه والآخر بحقه، فلا يجد حقه، لا يجد مالا، ذهبت الأموال. قال عليه الصلاة والسلام: إنما هي الحسنات والسيئات. في رواية أن بعض الصحابة سأل قال: يا رسول الله، وإن كان شيئا يسيرا، يعني بقي شيء يسير، وإن كان شيئا يسيرا؟ قال: وإن كان قضيبا، أو قال عودا من أراك، حتى لو كان مسواك أخذته بغير حقه ستسأل عنه يوم القيامة.